كلمات بصوت البال الشعبي للشاعر أبو غالب عبد الكريم البحش مديرية المنار آنس. أداء الشاعر أبو عزة إبراهيم مفتاح البخيتي. توزيع ومكساج طه المرادي. يا بلاوي يا لا بل ألا يا بلا لا يا بلا ويا لا بل مالي غير رب حاسب أخو علي قال ما لا غير رب حاسب مالي غير رب حاسب على مدام والقلب ما له في السعة ودعنا واصيب ما له في السعادة نصيب على شيبت من شدة الهجران قبل الماشي والهجران قبل الماشي على ما كنت متوقع ان الوقت فيني ان الوقت فيني يعيب ألا ولا بحسبان يصبح في يدي وعلي غارب أصبح في ديار غارب ألا حنيت ما حنت الذايب بسود القصيب الذايب بسود القصيب ألا عليك يا كامل أوصاف الجمال الرهيب أوصاف الجمال الرهيب ألا يلي جبينك شبيه الشمس قبل المغيب شبيه الشمس قبل المغيب على شوقي يشق الجبال السود وانا قارب جبال السود وانا قارب على من موقع الظبي في هيات وادي خاصب في هيجات وادي خاصب على وتقنص الصيد وانا له المهمات وذيب وانا للمهمات ذيب على وصوب الظبي ما غير بقى صاحي وصيب ما غيري بقى صاحي صيب على يا لبت يا حزامي والسلاح اللابب حزامي والسلاح اللابب ألا لولا المعاناة ما صبحت شاعر أوادب ما صبحت شاعر أوادب ألا حنين من حب واتعنى ببعد الحوابب واتعنى ببعد الحبيب ألا حبيت والحب عله ما لبوها طابب